كوكولاتي، مرحبا بكم في فيديو جديدة. اليوم جبت لكم هذا le magasin اللي اسمه مينيسو. هذا ال magasin اللي انا صح نسيت روحي فيه كي دخلت له. من بعد في la suite نحكي لكم كيفاش صرات l'histoire. L'essentiel، اللي سقسوني على l'adresse، هذا راه في تولوز، جاي juste حدا الكابيتول، وين ما تصيبوا كامل les magasins. ديروا برك جوجل مابس هو اللي راح يعاونكم. هذا مينيسو يبيع tout ce qui est beauté، jouets، voyage و cadeaux. نبداو على بركة الله، let's go. اولا كي تدخلوا يقابلوكم هاد الدبدوبات وهادو الوسايد تاع الطياره، حاطين لكم شوية شوية من كل حاجة ومكثرين لكم الالوان هكا باش يديروا لكم جذب، وراكم على بالكم فن التسويق. وكاين هادو الدبدوبات وكاين même les produits تاع ال cosmétique مدايرين شوية شوية هكا باش غير تدخلوا لل magasin تدو une idée واش كاين فيه الداخل، puisque هو راه بزاف كبير وواسع وكاع. ودروك ندوركم فيه بشوية بشوية هكا باش تشوفوا تعرفوا على واش راني نحكي لكم. وبديت لكم بهاد les porte-clés الحلوين، شوفوا لي شحال شابين، راهم دايرين لكم في le rose، le rouge، le bleu وحتى le mauve. وكاين هادو les sacs اللي جايين very cute، فيهم دبدوبات ودايرين لكم حتى هما بزاف الوان، الوان جذابة للعين. هنا كانوا كاينين مطارات، ما لحقتش باش نصورهم لكم، mais صورت لكم des modèles واحد اخرين. كاين هادوك الزرقين اللي شفتوهم في الاول، الغوج، وهادو le bleu لي جو طوال. كاين les claquettes كما راكم تشوفوا حتى هما فيهم les couleurs. كاين هاد les boîtes متعددة الاستعمالات، تحبوا تحطوها في البيرو تاعكم ديروا فيها les affaires scolaires، تحبوا ديروا فيها les accessoires، كل واحد ونيتو واش يحب يدير فيهم. هدرنا على les affaires scolaires، هاهم كانوا دايرين les cahiers بزاف ملونين شابين، الرسمات تاعهم يتبدلوا، جايين cute، ودايرين لكم des modèles مختلفين، يعني كل واحد و le goût تاعو. عندكم les stylos كما كنتم تشوفوا فيهم حتى هما مزوقين، هادو normalement flash card ولا والله ما عقلت واش هما exact. عندنا les trousses بالاحجام صغيرين كبار، عندنا même هذا شكل قلب. وهام هادو les trousses صورتهم لكم، قربتهم لكم باش تشوفوا les couleurs. Le prix تاعهم 7.90. هنايا سيداتي، عندك شوية صرف وما لقيتيش وين ديريه، ما عليك غير بهاد les porte-monnaies الصغيرين اللي جايين super super cute. Après عندنا هادو les figurines، les figurines دايرين فيهم un large choix، دايرين فيهم صوالح تاع النوال، دايرين اميرات ديزني، دباديب، دايرين باندا، ستيتش، ميكي ماوس، كل حاجة اللي تمنيتوها في راسكم تلقاوها. جماعة اللي عندها هوس ب les figurines، هذا هو الحل تاعكم مينيسو. Même الا حبيتو ديروا collection راكم رايحين تلقاو ال collection كاملة من ال A ل Z، نتوما واش نويتو. كاين même les bobs مع هاد الرسمات اللطيفه، وكاين les simples جايين في ال noir، وكاين les sacs هادو باحجام مختلفة، je pense هادو تاع ال maternité. و les boîtes ها راهم الفوق حتى هما دايرين فيهم les couleurs. Les porte-clés encore une fois تاع الدبدوبات، وعندنا هادو les bandeaux اللي ديرهم في شعركم كي تجو ديروا الميك اب. وهذه الحاجة اللي راهي فوق والله ما شفيت، بالك des serviettes صغار ولا. كاين les tote bags بثلاث احجام، عندنا هادو جايين متوسطين، وكاين هادو جايين mini mini صغيرين بزاف بزاف صغيرين، وعندنا هادو اللي جايين كبار. عندنا même صوالح تاع la cuisine، شوفوا راهم دايرين لكم الفرشيطه، مغرف، المطارات تاع الماء. عندنا هادو les sacs تاع البنات الصغار، عندنا les boîtes de rangement مدايرين في ال bleu، في le rose، والاحجام تاعهم حتى هما تختلف من وحده لوحده. وهنايا الجماعة اللي تبغي تسافر، حتى نتوما ما نساوكمش، داروا لكم les coussins تاع الطيارة هكا باش تسافروا، اولا تكونوا فرحانين بالسفر، وثانيا فرحانين ب les coussins تاعكم، وراهم نوعوا لكم في les designs وفي الالوان. Les porte-clés اللي ما يخلصوش ديزايناتهم والوانهم، هاد الخطرة جابوهم لكم في الدبدوبات، وجابوا لكم les bracelets حتى هما. Les chaussettes عندهم vrai un large choix، عندهم تاع الكبار وتاع الصغار. Les claquettes هادو انا يفكروني بالبحر puisque يجو هكا ملونين وكاع، حتى هما راهم دايرين تاع الكبار وتاع الصغار، وكاين هادو كمزوقين وكاين هادو ال simples. وهنايا نحكي لكم l'histoire اللي قلت لكم عليها في البداية تاع la vidéo. قلت لكم بلي انا نهار دخلت لهذا ال magasin نسيت روحي كانت هنا في هادي، puisque هو قلت لكم جاي واسع، شغل تدخلوا ومن بعد تزيدوا تمشوا تمشوا وتشوفوا. المهم انا كي وصلت هنايا vrai حليت فمي، شوفوا زعما قعدت bouche bée بلا ما نلعبها عليكم، ولا قعدت نشوف نشوف، وكانوا دايرين واحد la chanson تهبل تهبل تاع تايلور سويفت، d'ailleurs دوكا تسمعوها في الخلفيه، وانا قعدت نغني معاها. والله غير نسيت روحي في هذا le magasin، لدرجة انه جات لي تخدم فيه وقالت لي c'est bon رانا رايحين نبلعو، رانا رايحين نقفلو. Imaginez لهاد الدرجة نسيت روحي فيه كي شفت هادو les pépites كيما نقولوا. وقعدت نشوف فيهم وقلت اه ايمان هذا le magasin ماهوش تاع نهار واحد، puisque هذاك النهار الاول كنت مازال ما كملتوش، كنت هذاك وين découvri تو. قلت ان شاء الله نعاود نرجع ونزيد نصور هكا باش نوريكم. واحد يبغي يمد cadeau ولا يدي فكرة ولا حتى تبغوا تقلشوا رواحكم تدو cadeau ليكم نتوما، اروحوا لهذا le magasin، والله vrai مليح وراكم رايحين تصيبوا le bonheur تاعكم فيه. وهنايا الخطرة ال deuxième كي رجعت تشوفوا كاع هاد الدبدوبات اللي راكم تشوفوا فيهم، والله ما خليتهم في خاطري. c'est vrai انا ما شريتش، بصح تصورت معاهم دبدوب بدبدوب. اللي يجي فايت نقول له معليش تصورني، معليش تصورني خويا، ما نخليش في خاطري. تحت الشعار اللي ما شريت نزه، معليش ما شريتش بصح تصورت معاهم، خليتهم des souvenirs. كامل كامل هاد الدبدوبات اللي كنتم تشوفوا فيهم تصورت معاهم صحتي. شوفوا هنا كانوا دايرين تاع الالوين ودايرين لكم une variété في le choix، دايرين لكم des modèles يضحكوا، يبكوا، يغمزوا، زعفانين، مقلقين، كل واحد كيفاه داير. دايرين لكم اللي لابسين، اللي مشي لابسين، simple، الصغار، الكبار، منوعين في الالوان والاحجام تاعهم. كيما هنا شوفوا موديل تشوفوه في ال bleu، في ال orange، دايرين لكم هادو les coussins بالالوان، وحتى الاميرات الشريرات ما نساوهمش. وهادو تاع السمايل، ميكي ماوس، ميني ماوس، هذاك الفهد الوردي. كاين هاد الالعاب الصغار ال cute دايرينهم على شكل ديار، منوعين فيهم حتى هما. وعندنا هاد الصدفات، شوفوا شحال حلوين، دايرين فيهم بزاف les couleurs. وكاين هادو اللواطه تاع الدراري، كاين اللي جايين لواطه عاديين وكاين هادو اللي جايين على شكل dragon. ما فهمتش انا وش هو ال concept، بصح قلت نوريهم لكم بالك كاش واحد يعرف ولا. وعندنا هذا قصر الاميرة، شوفوا شحال شباب، كاين بلا اميره وكاين مع الاميرة. هنايا دايرين les enveloppes و les cartes، هادو تمدوهم زعما كيكون مناسبة، anniversaire ولا العيد ولا. ودايرين البالونات على شكل حيوانات، دايرين كلب، ديناصور، زرافة. هادو les tote bags يجو simples ومعاهم les feutres وانتم تلونوهم على حسب واش حبيتو. كاين même الالعاب تاع الاطفال المختلفين، اشكال مختلفة. فيديو الاسطوري تاع البحر اللي كاع لعبنا به وحنا صغار. كاين الكرات يديروا 7.90، وهادو les bouées. وهنايا العاب الطفولة، عندنا هذه تاع الفقاعات تاع الصابون، وعندنا هذا الكابوس اللي يطلق حتى هو الفقاعات تاع الصابون. هنايا دايرين لكم tout ce qui est rangement، que ce soit les accessoires، les sous-vêtements، صوالح تاع الصيف، صوالح تاع الشتا، كاملين تخملوهم ما يبقاوش هكا يطايشوا في الارض مهبلينكم. وراهم دايرين لكم اشكال مختلفة، وهذه اللي تعجب فيه ال variété في الاشكال والالوان والانواع والاذواق، يعني اي واحد عنده goût راح يلقاه هنايا بلا ما يحير. وهنايا وصلنا لل stock اللي ما يخلص تاع المطارات تاع الدبابة. شوفوا عندكم الكبيرة، الصغيرة، اللي تجي عريضة، اللي تجي طويلة، اللي تجي الومنيوم، اللي تجي زداج، اللي فيها دبدوب، اللي فيها paillettes تاعها، اللي ما فيهاش. مهم انا التعبير والله كمل لي، نتوما شوفوا وركزوا واش راني نوري لكم وصاي. هنايا راهم دايرين لكم tout ce qui est pique-nique، مدايرين les porte-manger، مدايرين الفراشط، المغارف، دايرين الخدامة. وعجبوني هذو les soucoupes، شوفوا لي شحال شابين. كاين تاع الدبابة وكاين هادو تاع الفاكهة اناناس و fraise، وكاين هادو اللي جو شوية كبار. ومدايرين لكم même صوالح الحلوى، ودايرين même صوالح الدوش. هاهم هنا دايرين les serviettes، دايرين les chouchous، المحكات، les bandeaux تاع الشعر، دايرين هادوك les pièces اللي تعلقوا فيهم les serviettes. شوفوا دايرينهم اشكال cute ستيتش، وكاع دايرين السلات، ودايرين هادو اللي تحطوا فيهم les brosses à dents تاوعكم. وهنايا وصلنا le rayon تاع ال cosmétique. هنا راهم حاطين لكم tout ce qui est cosmétique. انا بديت لكم بهادو les masques، شوفوا لي شحال cute. كاين هذا تاع الدبدوب، وكاين هادو تاع الفاكهة، جوز الهند، الدلاع، كل واحد باش مصنوع. كاين هادو تاع الرؤوس السوداء، وهادو les masques كاين تاع الوجه وكاين تاع اليدين. des palettes تاع ال eye-shadow، شوفوا ال packaging تاعها بزاف شباب، le prix تاعها 9.90. وهادو des gloss يديروا 5.90، حتى هما دايرين لهم نفس هذاك ال packaging الشباب تاع ال eye-shadow. وكاين هادو les gloss في le rouge و le mauve، كاين هذيك ال fard à paupières في le mauve حتى هي شابه. كاين هادو les éponges تنقوا بهم البشرة تاعكم. كاين هاد les gloss جايين على شكل ايس كريم، جايين cute. وكاين هادي شكل هالو كيتي، وحتى ال pansement ردوا لها شكلها cute، هم دايرينهم في هذه les boîtes. عندنا كريم تاع les mains، عندنا هذا ال vernis ال cute شوفوا دايرينه لكم على شكل هالو كيتي. عندنا هذه كريم تاع les mains، وعندنا هادو معقمات دايرين فيهم ناروتو، دايرين الدباديب، جايين pratiques ديروهم في ال sac وتعقموا يديكم كل ما سحقيتو. هذا اللي كنت نوري لكم فيه fixateur تاع الميك اب يدير 7.90. وهنايا كاين blush، كاين les rouges à lèvres، كاين les gloss، كاين tout ce qui est cosmétique. لا، هذيك la boîte ال vert الى عقلت normalement talc، كاين lingettes، كاين les brosses à dents هادو simples، وكاين هادو اللي جايين cute، طبعا فيه كلش cute، وكاين هادو معطرات الفم. وهنايا tout ce qui est coton، عندنا les cotons-tiges هادو وعندنا les cotons disques باش تنحيو الميك اب. هادي بارفا تاع Snow White، شوفوا لي شحال cute. هنايا راهم دايرين لكم les mini parfums تاع Hello Kitty وتاع وحدين وحده اخرين والله ما عرفتهم. هنايا les lingettes و les cotons تاع ال bébé تاع الولاد الصغار، هكا يجو plus douces، ماشي كيما تاوعنا حنايا تاع الكبار. déjà شوفوا القطن كيفاه يبان. هذه كريمة تاع الايدي، شوفوا لي شحال شابه، شوفوا les packaging. هادو كاع normalement des crèmes تاع الايدي الى راني عاقلة. المهم نتوما شوفوا، انني نركز لكم على ال packaging شحال شباب، وانتم شوفوا وقراو parce que الفيديو عنده بزاف ملي صورته والله ما لهيت، هذا وراني نمنتج فيه. هنايا راهم دايرين des crèmes مستفينهم على حسب الالوان، دايرين تاع الصبار ودايرين تاع الخيار. شوفوا packaging من بعيد يبان بلي تاع الخيار. الرموش بجميع انواعها. وهنايا راهم دايرين لكم les boîtes هذو اللي تلايموا فيهم الحوايج تاعكم تاع الميك اب. شوفوا كاين simple وكاين اللي جايين مريشين و cute، كاين هذا المقص شباب، même les coupe-ongles ردوهم cute، كاين Hello Kitty وكاين هاد الدبدوب ما نعرفوش، وكاين هادو مجموعة تاع الاظافر حتى هما cute، هاو le prix تاعهم 6.90. وعندنا هادو les porte-clés، قلت لكم في les porte-clés عندهم انواع كاع ما يكملوش. عندنا هذا اللي تطلعوا به الرموش تاعكم، عندنا les couverts، فراشيط، مغارف، عندنا واحد العفايس. bon على بالكم والله كاين واحد العفايس انا اصلا ما عرفتش نسميهم، هذه je pense حلوة، هذه تاع الصباغه كي تبغوا تصبغوا شعركم ولا، هاو le prix 3.90. هذه اللي ديروا بها massage، non هذه اللي ديروا بها ماساج. عندنا السيشوار، عندنا هذه كيفاش يقولوا لها، هذيك اللي تقلع الشعر. عندنا البرايس، شوفوا شحال cute، هادو تاع اطفال. عندنا هادو، هادي زعما جاية شوية simple. عندنا هادي، عندنا les accessoires تاع الشعر، شوفوا بالالوان. يعني والله فيه واحد ال choix قد ما نبقى نعبر لكم ماشي كما تروحوا وتشوفوا وحدكم. شوفوا الالوان، شوفوا الاشكال، كاين choix بزاف بزاف كبير. كاين هادو تاع بكري، كاين هادو ملونين، كاين هادو ال simple، كلش رايحين تصيبوه في هذا le magasin. وكاين même les jouets collection مع بعض، يعني شري لبنتك ولبسيها كل نهار وحده. même هادو les bandeaux اللي نديروهم كي نجو رايحين نرقدو ما نساوهمش، راهم جابوهم لكم باشكال والوان مختلفة و super super cute كيف العادة. عندنا هادو كي تكونوا مسافرين تدو شوية من الشامبو تاعكم، شوية من كل حاجة. عندنا هادو تاع المطريه حتى هما ما نساوهاش، parapluie كي تدخلوها ديروها في حاجة super cute. عندنا هذا الدبدوب الشباب، هذاك الدبدوب ياما درت به les photos. عندنا هادو وريتهم لكم في البداية تاع الفيديو، هنا عاودت وريتهم لكم باه نقول لكم بلي راه كاين la quantité، عندهم quantité vraiment ما تخلص، يعني نتوما غير ديسيدو واش تشرو وروحوا دو دراهمكم، ونوصيكم دو بزاف دراهم parce que كلشي رايح يعجبكم. انا كي كنت ندخل لهذا le magasin على بالكم الناس يرفدوا سله ويكماصاو يعمروا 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 tellement لي الحوايج كاع cute، تبغوا كاع كلش تدوه، تبغوا تفرحوا رواحكم، تبغوا تفرحوا العباد اللي تبغوهم، تقولوا ندو لهم هادي ندو لهم هادي. والله هذا ال magasin بزاف مفيد للناس اللي تبغي تمد cadeau، que ce soit في العيد ميلاد ولا في النجاحات، كاش واحد هكا ينجح في الباك ولا. عندنا هادو اللي ضوو، شوفوا شحال cute، surtout هذه تاع البطة ديك الصفراء. عندنا هادو قلت لكم هادو normalement كاع اللي ضوو في المكتب، فيوزات كيما نقولوا. عندنا هادو السوايع، والله قلت لكم اي حاجة تحوسوا عليها تلقاوها في هذا le magasin. عندنا les kits-mains بالالوان، عندنا ال kits-mains العاديين هادوك تاع الخيط، وكاين هادو ال kits-mains تاع البلوتوث يجوا في la boîte تاعهم. شوفوا la boîte شحال cute، هادو انا اللي كنت باغية نشري منهم. عندنا السماعات حتى هما السماعات، قصدي هذاك ال casque ال mic كيما نقولوا. عندنا les porte-clés encore une fois، قلت لكم les porte-clés vraiment ما يخلصوش، عندهم قد ما تشوفوا قد ما راكم تعاودوا تشوفوا وتزيدوا تشوفوا، عندهم بالك 100 ولا 200 نوع. وكي نقول لكم 100 ولا 200 والله ما راني ن exagérer، déjà حسبوا غير نتوما اللي في الفيديو، Déjà يلا عطيتكم مهمة والله. الا وصلتوا هنا في الفيديو احسبوا شحال من porte-clés فات عليكم في هذا الفيديو، قولوا لي في les commentaires، وقولوا لي الا لحقتوا بالك اللي وريتهم لكم انا بالك يكونوا واحد 70 porte-clés ولا، وهادو اللي صورتهم انا داك النهار. و le magasin والله ما تكملوا فيه نهار واحد، قلت لكم انا رحت زوج خطرات باش صورت لكم كل شيء، وهذا هو اللي هيت باش راني نمنتج لكم فيه. هاني نوريكم في les porte-clés، وهاني هنا ما جريتش المقاطع اللي فاتوا، جريت هنا ما جريتش باش تحسبوا لي شحال من porte-clés فات عليكم، وحسبوا الالوان parce que حتى الالوان راه دير la différence. شوفوا هادو جايين كبار شوية، يجوا هكا في اللوطو ولا يجوا super cute، ديرهم في اللوطو. هاو le prix تاعهم 5.90. وكاين اللي يجوا شوية simple كيما هذا، كاين هادو les boîtes، شوفوا هذا جاي شوية كبير، هادو تاع اللوطو. كاين والله غير كاين هادو كاين هاد الساكوشات صغيرين، هادي وقيله ماروكو والله ما على بالي، انا ما لحقتش على ماروكو. كاين هادو les tote bags، كاين هذا ال sac cute، تكون عندكم هكا اختكم صغيرة، لا ماشي sac، هذاك porte-clés فاني. كاين ستيلاوات، كاين هذا اللي يجي 4 بكري كنا نخدمو به، كاين les trousses، كاين المساطر، كاين tout ce qui est les affaires scolaires، كاين هادو الكارنيات. Puisque انا صورت لكم، يلا نعترف لكم، puisque انا هذا la vidéo صورته في le mois تاع اكتوبر ولا سبتمبر، وهذا وين راني نمنتج فيه. Imaginez شحال راه عنده واحد 4 شهور. هام les porte-clés encore une fois، شوفوا لي شحال شابين شحال cute، يعني والله تعجز الكلمات عن التعبير كما يقولوا. المهم الى وصلتوا هنا في la vidéo كما قلت لكم احسبوا لي شحال من porte-clés فات عليكم. ما تنساوش ديروا لي j'aime، commentaire، partage، و surtout بارطاجيو la vidéo باش la chaîne تطلع. ابونيو في la chaîne، اكتيفيو la cloche هكا باش كل ما نحط فيديو جديد توصلكم notification. اعطوا لي رايكم في الفيديو في les commentaires. تهلاو لي في رواحكم، في الناس اللي تحبوهم. الى اللقاء.